فارغ، هم عايشين معنا الاشقاء المغاربه. كاش واحد يمشي يخدم ولا يقول له انت مغربي ما تخدمش، ولا انت ما داخلين في وسط الشعب، ما كاش اللي يعرفهم باللي مغربي ولا ماشي مغربي. احنا ما نفرقش ومرحبا بهم. انا قلت الشعب المغربي شعب شقيق وبأتم المعنى. لا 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 لا. علاش نطرد المغاربة اللي راه في خدمته هنا ومحترم نفسه، راه ما يدخلش في متاهات برك، لان هذه امور شخصية ما هيش امور جماعيه. ماهوش لانه مغربي راه يمس في لا، اللي دخل في عصابة بغى يكون جزائري ولا مغربي ولا جنسية اخرى، بالسيف نحميو البلاد. اما اذا كان انسان مسالم بخدمته ويبعث بصفة مباشرة ولا غير مباشرة للاهل نتاعو هذيك، الله يسهل عليه. الجزائر لن تطرد اي مغربي؟ jamais، ابدا.